السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي. ده روتين عشان تنظيف البوتاجاز. هو على فكرة البوتاجاز وسخ مش نظيف، انا بسويش كده، بس انا ايديا فيه اول باول بنضفه على طول. انا مش جايه عشان اعلمكم ان انتوا تنضفوا البوتاجاز ازاي، انا عارفه ان كلكم شاطرين وكلكم بتنضفوا البوتاجاز، بس ده انا بشجعكم. بس انا عارفه ان البوتاجاز دلوقتي زمان مدلوق عليه لبن واكل، مكان العيال بقى ما بيجيبوا ياكلوا ولا بيعملوا حاجه بيبهدلوا البوتاجاز. قومي كده تشجعي كده وامسحي بوتاجازك واغسليه ونضفيه، ما تناميش وتسيبيه كده. في الاول وفي الاخر ولادنا هنعملوا فيهم ايه؟ اهو بصي الصدى، بصي مكان الاكل اهو وسخ اهو. فانا الدهون، ما تنسيش تحطي اللايك وتفعلي زر الجرس وتشتركي في القناه. انا عارفه ان كلكم شاطرين، انا بغسل المفاتيح وبغسل كل حاجه. انا البوتاجاز ده على فكره بقاله 14 سنه معايا، بس انا عشان ايديا فيه على طول تشوفوه تقولي لسه جاي لسه جديد. انا هو بقاله 14 سنه معايا، بس تشوفيه تقولي جديد عشان انا ايديا فيه على طول، ما بسويش يتوسخ. اول باول بعد ما بخلص اكل بمسحه، وقبل ما اطبخ بمسحه وبنضفه وبغسله على فكره بصابون عادي، ما بحطش اي حاجه، بريل صابون اي حاجه. بص عامل ازاي، بص ما شاء الله عامل ازاي، والفرن عندي عامله ازاي. لا عشان ايديا فيه على طول، فلما بتبقى ايديكي في الحاجه عمر الحاجه ما بتتبهدل منك وبتعيش معاكي فتره طويله، عمر طويل. ما تنسوش تحطوا اللايك وتفعلوا زر الجرس وتشتركوا في القناه. بص انا بغسل الحوامل اهوت اول باول. دي الحوامل، بص انا بغسلها ازاي. بغسل الحوامل، كل ما بغسل البوتاجاز باخد الحوامل اغسلها على طول، بكره ما تلاقيش الحوامل عندي فيها دهون ولا فيها اي حاجه، نظيفه. وبص العيون انا برضه عشان ايديا فيها هتلاقيها نظيفه ما بسيبهاش. لو عين منهم وقع عليها حاجه زيت ولا اي اكل ولا اي حاجه، بروح بعد ما اخلص اكل واطفي البوتاجاز اروح واخداها غسلها على طول في ساعتها، حتى لو مش هغسل البوتاجاز المهم ان اطلع اللي فيه عشان ما تتحرقش منه وتبوظ. فده كله بريح. فانا بنضف الرخامه دلوقتي عشان ارص العيون، افرش فرشه وارص عليها العيون وارص الحوامل عشان ينشف. اهو بصي دي العين الكبيره ارصهم كلهم، عشان ما ينفعش ان انا احطهم مبلولين على البوتاجاز، لازم انضف. اهو نشفت اهو، حطيتهم وحطيت الحوامل اهي وهنشفها. ديت المرايه اللي بتبقى فوق على البوتاجاز دي، الغطا بتاع البوتاجاز خدته بغسله في الحمام عشان ما المطبخ عندي ضيق ما بعرفش اغسله فيه. اهو بصوا بركب العيون اهو، نشفت العيون كويس وبركبها اهو. بصوا البوتاجاز بقى عامل ازاي عشان ايديا فيه على طول. مش شرط ان انا احط بقى كربونات وماده كاويه والكلام ده كله، لا ما بحطش حاجه. هو صابون يا اما مزيل الدهون، مش مزيل دهون، زي صابون كده في كيس بفضيه وبغسل بيه. بص العيون عامله ازاي. العين دي عشان مش بستعملها على طول بغلفها كده واروح ايه